أصعب سجن ممكن تعيش فيه إنك تكون سجين شعور بالذنب، ما عملتش حاجة تستحقها. تعرف الإحساس ده؟ إنك دايماً حاسس إنك غلطان، حتى لو مفيش دليل، حتى لو محدش لامك. إحساس تقيل، كأنك شايل حجر فوق قلبك مش بيسيبك في أي لحظة. الذنب الطبيعي مفهوم، تغلط، تحس إنك غلطت، تحاول تصلح، تتعلم. ده الذنب اللي ليه وظيفة، بيخلينا نكبر وننضج. لكن في نوع تاني، ذنب ملازم، مستمر، حتى في المواقف العادية. ذنب من غير سبب، تلاقي نفسك بتقول يمكن أنا السبب، يمكن أنا اللي قصرت، يمكن لو كنت عملت كذا ما كانش حصل كذا. السؤال، الذنب ده جاي منين؟ الجذور ممكن تكون في التربية. طفل اتربى في بيت كل حاجة فيه غلط، مهما عمل عمره ما كان كفاية. يتشال منه اللعب لأنه مش مؤدب، يتعاقب حتى من غير ما يفهم السبب، يسمع جمل زي أنت السبب، أنت خيبت أملنا. فبيترسخ جواه شعور إنه هو دايما الغلطان. وفي جذور تانية في العلاقات، لما تعيش مع شخص بيستغلك عاطفيا، يقلب كل حاجة عليك. لو هو ضايقك يخليك تصدق إنك أنت اللي جرحته، ولو هو خانك يخليك تحس إنك السبب لأنه أنت ما كنتش كفاية. النوع ده من العلاقات بيزرع جواك ذنب مش بتاعك. وفي كمان ذنب موروث من المجتمع، خصوصا عندنا. خليك مطيع، ما تردش، استحمل، ولو قلت لأ على طول تحس إنك أناني أو قليل الأصل. الشعور بالذنب ما بيقفش عند الإحساس، بيتحول لسلوك. في اللي يعتذر طول الوقت حتى على حاجات تافهة، آسف إني اتصلت، آسف سألتك، آسف فتحت الباب. الاعتذار بيبقى أسلوب حياة. في اللي يوافق على أي حاجة لأنه خايف لو قال لأ يحس بالذنب، فيقبل طلبات فوق طاقته ويفني نفسه لإرضاء الناس. وفيه اللي يعاقب نفسه من غير ما ياخد باله، يضيع فرص، يبعد عن ناس بتحبه، يمنع نفسه من الفرح، كأنه بيقول أنا مش مستحق السعادة. الذنب المستمر بيبني حوالينا قفص وإحنا بنفسنا بنقفله علينا. لو أنت من الناس اللي عايشين بالسجن ده، خد نفس، قول لنفسك مش كل ذنب ذنبي، في ذنوب اتزرعت جوايا أنا مش اخترتها. والحل مش إنك تمسح الإحساس فجأة، لكن تبدأ تسميه وتفهمه وتفصل ما بين أنا السبب وأنا ضحية لوم مش بتاعي. يمكن النهاردة ما نعرفش نغير كل حاجة، بس كفاية إنك تسمع الصوت ده وتقول أنا مش لوحدي. ودي كانت بروفة حياة، في كل بروفة كلمة، وفي كل كلمة حياة. اعمل متابعة عشان يوصلك كل جديد، وما تنساش تسيب صلي على النبي في الكومنتات، ناخد بركة سوا.